اهلا بيكم مشاهدي قناة اسامة ابراهيم في كل مكان. الفيديو ده احد الفيديوهات اللي هعملها عن مهارات التعليق الصوتي، مهارات المعلق الصوتي الناجح، مهارات المؤدي الصوتي الناجح، الشخص اللي بيقدر ان هو يتفاعل ويغير من تون صوته على حسب كل نوع من الانواع اللي هو بيأديها. انت اول حاجة لازم تعملها اول ما يجيلك نص او سكريبت او انت حابب تدرب نفسك بينك وبين نفسك في البيت او كده، ان انت تبص على النص ده وتقراه للمرة الاولى وتشوف ايه الكلام اللي موجود جوه النص ده بيوصل احساس ايه. هل هو بيوصل احساس حماسي بقى وانت محتاج تتفاعل معاه بشكل حماسي، ولا هو محتاج اداء مليء بالحزن والكلمات اللي فيه مليئة بالحزن والاكتئاب واليأس والإحباط، فبالتالي أنت محتاج طريقة معينة في الأداء بتاعه، ولا هو حاجة من حاجات الدوبلاج اللي محتاجة تبقى شخصية شريرة بقى وقوية وشخصية بتحارب الشر أو أيا كان. على حسب النص اللي انت هتاخده او السكريبت اللي معاك ده، لازم اول حاجة تعملها قبل ما تسجل اصلا ان انت تقرا النص وتفهم الحالة النفسية اللي النص بيحاول ان هو يوصلها للجمهور او المستمعين او المشاهدين. لو عرفت تعمل ده هنخش بعد كده للنقطة التانية اللي هنتكلم عليها في الفيديو التاني. استنونا في مهارات المعلق الصوتي مع أسامة إبراهيم. اشتركوا في القناة ويا ريت شيروا الفيديو ده للناس المهتمة بالتعليق الصوتي، وهستناكم في مهارة من مهارات المعلق الصوتي الناجح. باي باي.